امبارح وانت بتتفرج على ماتش مصر والبرازيل، عمرك سألت نفسك ازاي الكاميرا كانت عارفة تروح فين؟ صلاح بيجري، فينيسيوس بيجري، الجمهور بيحتفل، والمدرب بيتعصب، ومع ذلك انت كنت بتشوف اهم حاجة في اللحظة الصح. الحقيقة ان في شخص كان قاعد في مكان تاني خالص، قدامه عشرات الشاشات، كل شاشة بتنقل كاميرا مختلفة، وفي كل ثانية لازم ياخد القرار الصح. هل اشوف صلاح ولا اشوف الجمهور ولا اجيب الاعادة ولا اجيب رد فعل المدرب؟ ولو أخذ القرار الغلط ممكن فرصة كاملة تضيع على ملايين المشاهدين. الشخص ده هو مخرج النقل، وأول ما فكرت في شغله افتكرت إن ده نفس اللي بيحصل في السينما بالظبط. احنا بنتفرج على الممثل، لكن في شخص ورا الكاميرا شايف الصورة كلها، ويقرر احنا نشوف ايه وامتى نشوفه وازاي نشوفه. عشان كده سواء في ماتش مصر او البرازيل، او في او فيلم او مسلسل، في شخص واحد بيحكي الحكاية كاملة من خلال الكاميرا. الشخص ده هو المخرج. أنا مصطفى العدوي، وده بطل جديد من أبطال وراء الكاميرا.